هكا. وعلاش تنكحرلك؟ اش ما بيناتنا؟ مالاش بيك. هذاك جور تخديم مخ كل سنة في المنزل. معناها لازم نطلب السماح. Bien sûr. سامحني. عسلامة. عسلامة. اش بك دقيقة نجم نحكي معاك؟ عسلامة. أني سبقتك بالسيارة. هذه رابع ولا خامس مرة نجي للصالة مع صاحبتي وشفتك تشطح تبارك الله عليك. انت زادة ترينا هوني؟ لا، أنا danseuse professionnelle، نجي مع صاحبتي نونسها برا. حاجتك بيه في حاجة؟ أنا شفتك تشطح، vraiment طيارة. أيا مازلت نحس روحي ناقصة برشا. شوف الشطيح ماهوش mouvement، وانتي عندك الضخامة والطول والضحكة وزيد فوقهم الريشة. عايشك يا خب خاطرك. مانيش نجامل فيك، بالحق محلاك. قاعدة تحشم فيا راك. منيا. شرفوا أنا باي. نمشي نشوفوا حاجة، نحب نحكي معاك في موضوع. والله كنت نحب نحكيو في حاجة نحكيو فيها تو في ساعة، خاطر لازمني ندوش نحضر روحي، راجلي يستنى فيا البر. باهي، إجا نمشيو لل vestiaire نعطيك numéro يا، كلمني وقت تحب. باهي.